السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير البنات، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير وعلى خير. عاودت رجعت لكم برشمه جديدة. اليوم راح نخدموا ال perlage بال cassé على الطرز، يعني الطرزه تكون عندنا simple وحنا نطاشيوها كامل بال cassé. خدمت بالوان مختلفة كما راكم تشوفوا في la vidéo، وخدمت تاني ب longeasses. هذه الرشمه من بعد ما كنت كملتها وراح نعت لكم الرشمه وهي فارغة. اذا عجبكم هذا النوع من الفيديوهات كملوه معايا حتى الاخير. وفي la vidéo تاع اليوم البنات راح نتعلموا تقنيات بزاف، يعني كيفاش نخدموا اللوايه، كيفاش نخدموا الريشة، خاصة انه جاوني بزاف عليهم طلبات هاد التقنيات، وفي نفس الوقت راح يكونوا ساهلين للمبتدئات لانه الطرزه déjà عندنا، يعني راح نتبع غير على الرشمه تاعي. كانوا البنات مقاطع تحذفوا لي لانه التليفون كان معمر، ويعني ما لقيتش كيفاش نصور لكم هاد la vidéo، تعبت معاها بزاف لانه كل مرة نكون حاطه التليفون قاعدة نصور نلقاها تكوبات يعني في النص، نعاود نحبس ونعاود ندير تقنية واحدة خلفت ما نعاود نصور معكم من جديد. يعني هاد الفيديو البنات تعبت معاها بزاف، برك حبيت نشاركها لانه ال perlage على الطرز جاني عليه طلبات، وفي نفس الوقت التقنيات اللي فيها مطلوبين بزاف ومهمين لاي مبتدئة. يعني هادو هما la base تاع ال perlage ال cassé تاع هاد اللوايات والريشات وهاد التقنيات البنات هما اللي مهمين بزاف لاي مبتدئة، هما la base تاع اي مبتدئة. وحبيت البنات نهضر لكم على هذاك ال cassé اللي كنت نخدم به اللي جاي في ال marron nègre، هذاك هايل البنات، كنت شريته من موستكس، راهو MGB حر، يعني ما يروح ما يجي، بيته في الخل ما صرا والو، يعني اللون تاعو ما طلقش وما راحش. فقط الخدمة به البنات صعيبة لانه جاي صغير بزاف، جاي قد الحبة تاع البربوشه، يعني منين تخدم به وحده مبتدئة تقدر تكره الخدمة وتجيها الخدمة صعيبة وتبان لها بلي مستحيل تتعلم. donc المبتدئات شريو هذاك اللي يتباع بالميزان، غير ب3000 ولا 4000، اللي يكون شوية كبير باش ما يعذبكمش في الخدمة، تطلقوا يديكم من بعد الخدمة بهذا الصغير يجيكم ساهل. ودركا البنات راح نخدم معاكم بهذاك ال cassé ال doré اللي والفتوني نخدم به معاكم، هو تاني MGB البنات. كنت شريته من محل موستكس. بالنسبة للمحل تاع موستكس اللي جاي في الدار البيضاء في الجزائر العاصمة، كنت درت لكم فيه جولة كاملة، نخلي لكم la vidéo لتحت في صندوق الوصف بالنسبة للبنات اللي مهتمين بالخياطه ولوازم الخياطة. هنا البنات راح نقول لكم باللي الخدمة على الطرز تجيكم سهلة، علاه؟ لانه راح تتبعوا غير الرشمه تاعكم كيفاش. كيما هنا ندير زوج حبات cassé ونضرب البرا، من بعد نعاود نخرج البرا في النص تاع زوج حبات الاولين اللي درتهم، ونزيد ندير زوج حبات اخرين ونضرب البرا. نظن انه الفيديو شارح نفسه بنفسه، نخليكم تكملوه. هنا راح نحبس تسجيل صوت البنات باش نخليكم تشوفوا la vidéo وتركزوا معاها. نقول لكم الى اللقاء الى فيديو جديد ان شاء الله، وفرجه ممتعة، وما تنسونيش بال j'aime والتعليق المشجع.